كده. والنهارده شيف هيعمل لنا اكلات جامده جدا، دجاج مندي وسمبوسك هندي وبطاطس باللحمه المفرومه. انا كل مره بشتري له حاجات مختلفه. النهارده من واضح ان الاكل بتاع الدجاج المندي ده عايز توابل كتير جدا، فاول حاجه اعملها ان انا اروح اشتري له التوابل لعل وعسى اراضيه. انا عايزه يا حاج كمون حب، واديني فلفل اسود، وعايزه قرنفل وشطه يا جو. انت اسمك ايه؟ ماشي يا محمد، عايزه ارفع عود يا محمد. جيب لي ورق لورا. انا كده خلصت كل التوابل اللي المفروض اجيبها للاكله للاكلات كلها. يلا الى الفراخ. انت بتنضف بطه؟ طب انا عايزه فرخه. بكام الكيلو يا صلاح؟ ب 18 جنيه عشان الناس كلها بتقول ان الفراخ غليت. انا عايزه اعرف ايه اللي قدامك، يعني انا ملاحظه ان انت كبده. هياكل ده عشان الشوربه دي. بواقي فراخ انت عاملها صدور صح كده؟ مظبوط كده. فين يا عم فرختي يا عم؟ يلا يا صلاح خلاص انا نحست بقى. واخدين بالكم؟ فراخ عادي نذبح. طب ميه سخنه؟ الكهرباء قاطعه صح؟ معلش هتاخد وقت بقى منك كده بسبب الكهرباء اللي قطع. هناخد الفرخه ونتكل على الله سريعا الى الاستوديو علشان نساعد شيف شربيني الطبيخ الى الاستوديو. Thank you.